نجم الأردن بالاشتراك مع أمنية. عربي محب خلوق وقلبي أحمر، جميل بشوش ولوني أصمر، وتاريخي كتاب مشرف وصفحاته تسحر، وحينما رأيت شعوبا وجدت نفسي أنا الأصغر. فتلك شعوب تزرع فكرا تحصد أرضا، وفي الأرض تسمو، ونحن نزرع حقدا نحصد كرها وفخرنا ينمو، ويقاتلون بثلاثة ألعاب وكالأطفال بنا يلهو. اللعبة الأولى تقسيم أراض ورسم حدود ورفع أعلام، نسينا العروبة والأهم هم الحكام، وأوطان تعددت أناشيدها فكل له أوطان، فأجرنا الدين وجهلنا المسيح ونسينا الإسلام، والقدس تدنس والعرب يقول لنا السلام لنا السلام. والثانية لعبة حقيرة تسيء للأخلاق والمكارم، عنصرية اسمها وما منها عربي سالم، جعلوا العنصرية بعقولنا تسقل، يفرحون بقصورهم وانتصاراتهم تسجل، ونحن كالفئران نتقاتل ونجعل من بلادنا منهل، والأخ من أخيه يقتل لأجل كرة تركل. والثالثة جديدة كالطفل الرضيع، أهي جيدة أم مسيئة؟ كلها أسرار، حروب باردة كالصقيع، خمس دول أسقطوها بلا نار، باسم جميل أسموها ربيع، فأي ربيع ذا بلا أسهار؟ خدعونا بألاعيب وبأيادينا، دفنا العروبة وأحييناها بالقبر، وجيل بعد جيل يناديها، عروبة خنقت فصبر الصبر، وأجيال تأنست فهو لا يحاكيها، أجيال ماذا بل كذب ومكر، ستبقى العروبة في تربتها مدام الأقصى مهان الدهر، وبغداد تمحى معالمها، ونيل احمر بدماء مصر، والشام تطفئ نيرانها بوقود فيزداد وهيج الجمر، والخليج عرب بأبراجها، والصومال أجنبية بالفقر، سيبث عروبة فلا نعليها، سيبث عروبة فلا نعليها، قبرها بعيد كبعد القمر، فأنا من جيل لا يواسيها، فعذرا نحن ثوار فقط على تويتر، نحن ثوار فقط على تويتر، فلا أحدا يمشي بدروبها، الكل نفسي ورب الست، فلا أخوة ببلادها، الأخوة فقط من في الأسر، ماتت العروبة فعزوا بها، وسنواجه الرحمن لا مفر.